الكبيدات، كي دايرين؟ كنتمنى انكم تكونوا بالف خير وانتم كتشوفيني في هذا الفيديو هذا. مرحبا بكم في فيديو جديد. المهم فيديو ديالنا ديال اليوم غادي نشارك معاكم الصباغه ديال الشعر. لاول مرة غادي نصبغ شعري راسي. صراحة انا ما عمرني كندير هاد الصباغه، ما عمرني كنمشي للصالون تندير الصباغه وما كنزعمش الصراحة. المهم انا كنديرها راسي صباغه طبيعية، الحنة والكركادي وهكايا الاوراق ديال الرمان طبيعي، كيجي اللون واعر واعر وكيجي كاكاو هكايا ال marron foncé. صراحة شي حاجة اللي top du top. المهم اليوم غادي نشارك معكم هاد الصباغه هادي ديال Garnier، ها هي يلا خرجت. المهم هاد اللون هذا châtain cacao البنات، ما عرفتش واش كيبان لكم هكايا داير. كيعجبوني هاد الالوان الغامقه صراحة، كيجيو مع les bruns هكايا. هانتوما اللون كاكاو البنات، عرفتوا واش كيبان لكم في الفيديو؟ لا لا. المهم غادي تشوفوا النتيجة ان شاء الله من بعد. المهم قبل ما نبدا الصباغه، اولا غادي ندير هاد الزيت هادي، الزيت ديال ال coco. ضروري نفزك شعري مزيان بزيت ال coco، حيت كما كتعرفوا الصباغه كتنشف الشعر البنات، لهذا ضروري ديروه قبل. المهم الليل البارح كان عليا نديرها البارح وما مكتبش، علاش؟ حيت كان عندي rendez-vous اليوم في الصباح، داكشي علاش وما يمكنش ليا زعما نفزك راسي بهاد الزيت ونمشي rendez-vous، impossible. دوك غادي نديرها ونخليها شي 4 سوايع ساعة قدر ما نقدر، المهم ال maximum ساعة، ولكن انا غادي نخليها اكثر. هذا ما كان voilà. دابا غادي نشوفوا هاد الشعكوكه. صراحة كاع ما مشيت اليوم، مشيت والله الا مشيت بال rendez-vous هكاك. انا شوف كي ولا حالته حاله. Plus درت ليه les boucles هكايا بال plaque صافي ولا حاله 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 حاله. ضروري نفزقو نرطبو البنات. كما كتعرفوا راه زيت ال coco كترطب الشعر البنات. الشعكوك ناري ولات قاصحة. شوفوا شوفوا شوف. انتو هانتوما يا بنات، من بعد ما فزكت شعري مزيان مزيان، دابا غادي نخليه هكايا، خليه ما غاديش كاع نغطيه، نخليه هكايا. المهم نجمعو ونغطيه وصافي. من بعد نرجع لكم باش نشارك معاكم الصباغه ان شاء الله. ايوا هذا ما كان، نرجع لكم من بعد. ياك بديتها انا رجعت لكم من بعد 4 السوايع ديال الانتظار. المهم ديال الزيت اللي درت للشعر ديالي، ودابا غادي نبداو ان شاء الله نديرو هاد الصباغه هادي. المهم هذا ال châtain cacao البنات، خديت la marque ديال Garnier. المهم هذه جديدة وكاينه واحدة اخرى اللي كيستعملوها نيت في الصالونات في المغرب، الاوليا ولا لويلا شي حاجة هكاك. المهم راه ديال Garnier نيت même في الصالونات كيديروها. اما ديال الاخر جات كدير 120 درهم وديك الاخرى كدير غير 80 درهم، وانا شريت هذه. المهم راه ما فيهاش l'ammoniaque البنات، و 90% naturel، وفيها زبدة الشيا اللي كتغطي لينا الشعر. ايوا هذا ما كان. المهم انا خديت ال châtain cacao البنات، وكنت خديت واحد الاخر شحال هادي ديال Troichine، la marque ديال Troichine، المهم laboratoire Pigmentca. المهم خديت فيها هاد اللون هذا اللي acajou، châtain clair، châtain clair acajou، هاد اللون هذا هانتوما. وانا ديك الساعة والله الا غير خديتها ما شفت اللون، شوفوا الكلاخ كي داير، خديتها ما شفت اللون حتى وصلت للدار وشفت، قلت انا اش من هذا اللون، هذاك الشيء علاش ما درتهاش. المهم هذا اللون هذا كيعجبني صراحة، ولكن في naturel ديري الحنة وديري معاه العكر الفاسي وهذا كيخرج لك نفس اللون. هذا ما كان. وديك المهم ال naturel صراحة ما كيبقاش بزاف، 3 سيمانات هكاك من بعد الا عاودتيها المهم كيبقى اللون شهر شهرين، ولكن هذه كتبقى لك مده طويلة. داكشي علاش انا ما زعمت نديرها، داكشي كنفضل العكر الفاسي على هذه. المهم هذه غتبقى غير هنايا. المهم كل واحد هو الذوق ديالو، انا كتعجبني ولكن ما يمكنش لي ندير هاد اللون هذا يبقى ليا مده طويلة في الشعر، impossible. المهم يمكن les mèches hésiter. المهم هذا ما كان. المهم هذا هو الراي ديالي، نخليها ما غاديش نستعمل هذه شحال هذه وانا شريتها الصراحة. المهم هذا اللون هذا اللي كيعجبني بزاف، واللون ديالي الاصلي اصلا هاد ال châtain cacao chocolat، شوكولا. المهم غادي ندير هيا البنات. المهم نتوما خليكم معايا حتى الاخر ديال الفيديو. نخلط هاد الشيء هذا، خليتي وجلطي. ايوا voilà. نخلطها نيت في هاد العلبة نيت البنات، نيت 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 نيت. شنو هادشي هذا؟ غادي نقرا يا اختي. المهم هاد الاولاني نخلطو مع هنا وحده soin restants، هادي ال beurre de karité، c'est pas هادي ماشي هادي، donc هادي غادي نخلط هذا الاخر البنات، هذا الشامبون، لا هذا ال soin البنات، ال soin هذا الاخر. المهم غادي نخلط هاد الجوجات هادو، دايرة معاهم ليغات. C'est bien ça. المهم انا عندي الليغات ماشي مشكل. المهم نخلط هاد الجوج هادو المقاس اختي. ما بغيتش صراحة نطول الفيديو. المهم البنات من بعد ما خلطت الخليط هو هذا، كيبان لي هادشي ما غاديش كاع يكفيني، وقيله كان خاصني نجيب الثانية ما علينا. المهم ماشي مشكل، نجربو ونشوف سي او صراحة اول مرة زعما ندير انا نصبغ نجيب هاد الصباغات هادو، انا كنصبغ naturel صراحة. المهم قبل البنات ضروري ديروا الفازلين هنايا، المهم باش هكايا ما يحرقكم ولا طاحت عليكم الصباغه ما تشدش، فهمتوا؟ انا ما توفرش عندي الفازلين صراحة، ما بقاش عندي. Du coup voilà غادي نستعمل هذا ماجي، كنت شريته، كنت جبتو معايا من المغرب. غادي نديرو كاع هنايا لهاد البلايصه هادو غير لهنا، باش حتى الا طاحت الصباغه ما تشدش ما دير ليا والو. ما المهم باش ما نديرها كامل هنايا. غادي نحيد النضرات، نحيد عليا النضرات هادو. الله يخرج ليا اللون صراحة. انا هاد اللون هذا هو الاصل، هو اللون الاصلي ديالي اصلا. كان شعري اللون هكايا كاكاو، لون شوكولا. المهم حيت انا من قبل صراحة كنت مهليه فيه، كندير الحنة الوصفات الطبيعية في الدار وهذا. ودابا شحال هادي المهم وليت دابا كنعالجو شوية بشوية، حيت حيت اختكم ما اختكم زغبها الله ومشات دارت الكيراتين. اختي الله يخرج، كنت باقي كنقرا في la fac، وفاش كنمشي للصالون مرة مرة كنسرحو تما عند الكوافوره. ديك الساعة قالت لي ديك الكوافوره شعرك صراحة زوين ما يحتاج كلشي زعما كيقولها ليا، وكان كثيف البنات وقوي، فهمتوا، قوي وكثيف بزاف. وكتقول لي واعر الشعر ديال، حتى هي شعرها صراحة زوين، وهي اللي قالت لي عوض ما ديري زعما عوض ما تسرحيه كل نهار وهذا، خاصك ديري الكيراتين. وانا درت ملي قالت لي داك الشيء راه انا درت، المهم النية اختي، ومشيت درت الكيراتين 1000 درهم. كان ديك الساعات يلاه خرج، وما كان في راسي ديك الساعات ما قريتش، فهمتوا. ضروري الواحد يقرا على داك الشيء، حيت الكيراتين وداك الشيء اللي بغا يخرج على شعرو يدير الكيراتين، يدير الكيراتين اختي، وما ننصح حتى شي وحده. المهم هذا ماشي موضوعنا يا البنات. الا بغيتوني شي نهار ندير لكم التجربة، نشارك معكم التجربة ديالي مع الكيراتين، voilà. المهم هذاك ماشي موضوعنا يا البنات، ماشي مشكل. انا اللي خرجت على حيت انا اللي مشيت عندها، ودابا راه كنعالجو شوية بشوية، كندير الوصفات الطبيعية كي من قبل الوصفات الطبيعية كي انا نسيت كاع وجدت شعري كامل، شفتوا. ضروري خصني نمشيط قبل البنات. دابا بغيت نبدل لك شوية، نشوف راه شعري صراحة ماشي كحل، قهوي غامق، ما كيبانش، كيبان اللون كيبان غير في الشارع، كانت الشميشه وهذا، اما راه في الدار وهذاك ما كيبان، شوية كيبان ولكن ما غاديش يبان لكم في التصاور. شفتوا شعري دابا كي ولا، خرجت عليه والله العظيم لا خرجت عليه، ماشي مشكل. دابا الحمد لله راه كنرجع كيسترجع القوة ديالو، ما كيتيحش ليا بزاف، ماشي كي الاول ملي يلاه درت ليه الكيراتين. راه ناري شي نهار ان شاء الله نشارك معكم التجربة ديالي البنات الا بغيتو. ضروري خصني نلبس، المهم ندير هكا، ندير شوية بشوية البنات، خصلة بخصله، نقسم شعري. هي الاولى ما بغيتش صراحة يجيكم الفيديو طويل، ولكن ما عندنا ما نديرو يا اختي، هادشي اللي عطا الله. المهم ضروري من الليغات البنات، خصكم تلبسوا الليغات في الثاني، خصكم تلبسوا شي حاجة باش ما عليكم الصباغه في اللبس وهذا، ولكن انا ما غادي نلبس والو، ماشي مشكل. هذا اللون هذا bleu marine راه غامق، ماشي مشكل كاع الا طاحت عليه الصباغه. المهم ضروري نلبسوا الليغات البنات. الله تكفيني صراحة. كنتمنى الكالاخيستان ما عرفت واش كيديروا غير شوية. ناري ناري اختكم كوافوره. وعاود اختي ما نمشي انا، ما نمشي للصالون باش ما نديرها راسي، داكشي اللي غيديروه ليا نديرو انا. ولكن ما ننصحكم البنات، الصباغه راه كتخرج على الشعر، والله كتخرج على الشعر، ما ننصحكم بهادشي هذا. اللهم مرة في شحال ماشي مشكل، مرة في العام ماشي مشكل. راه كاينين البنات اللي كيديروها. بقيت غادي نلبس نظارات باش هكا يبان ليا نيت مزيان من درت ولا من ما ندير ما مودركيع حسن واقيلا ياك. بلاتي يا اختي نجيب نظارات حسن، بلاتي يا اختي. المهم كيبان ليا هكايا دابا مزيان، المهم كيبان ليا مزيان باش نعرف في مامو كاع مامو، باش نعرف من درتو ولا من ما درتو. المهم هادشي هذا نخلي هذا، المهم ندير خصلة وخصله يا البنات باش بلات. صراحة الله يخرج ليا اللون. المهم غادي نخليها غير 30 دقيقة يا البنات، ما غاديش نخليها اكثر، صافي كاتبين فيها 30 دقيقة، كاتبين فيها 30 دقيقة. كنشوف راسي كي كنبان. شوفوا لي هاد الزغيبات كي المهم البنات هاد الصباره كتبقى غير 8 السيمانات صافي. المهم داكشي نيت اللي بغيت انا صراحه، ما بغيتش ماشي مشكل. المهم غندير كاع الشعر ونرجع لكم البنات نكمل باش ما يجيكم الفيديو طويل، فهمتوا؟ احسن ليا ندير الصباغه هكايا ونرجع لكم من بعد البنات. جيتكم من بعد ما ساليت الصباغه ديالنا، ها هي. المهم غادي نخليها 30 دقيقة يا البنات، غادي ندير لها دابا السلوفه ونخليها 30 دقيقه. المهم ملي ندوش وندير ونرجع لكم. après غندير لي من هذا ال soin هذا يا البنات، هذا وندير زبدة الشيا هذه كتغذي الشعر ديالنا. دابا voilà غادي نشلل غير شعري مزيان مزيان. دابا voilà وغادي نرجع لكم. دابا غادي ندير السلوفه نخليها 30 دقيقة يا البنات. OK allez voilà allez let's go. bon ماشي let's go، n'importe quoi. غادي نرجع لكم البنات من بعد 30 دقيقة ان شاء الله. OK يلا après غادي نوريكم ال résultat final وشوفوا على الله تصدق ليا هاد الصباغه هادي. صراحة عجبني اللون هذا، اللون اللي تنحماق عليه وتيعجبني، هذاك ال marron foncé ولا ال châtain cacao. المهم هذا اللون اللي عزيز عليا انا. voilà يلا نخليكم حتى من بعد البنات ونرجع لكم نوريكم ال résultat final. يوك فيدات ديالي، كنتمنى انكم تكونوا بالف خير وانتم كتشوفوني. شوفوا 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 ليا اللون كي داير البنات. صراحة تصدمت، جاني واعر top top. عرفت شنو هو top؟ والله البنات الا تصدمت النتيجه، ما تخيلتوش غيجيني اصلا اللوين راه بحال شعري نيت داير بحال، ما غاديش يبان لكم واقيلا كيبان غير، المهم كيبان في الشي. خصني نديرها لكم نصور لكم في برا، اما هنايا ما كيبانش بزاف، و plus الضو شوية هنايا. المهم والله البنات الا تصدمت، خطير خطير والله العظيم. surtout هنا في les racines، شوفوا شوفوا نوريكم، واعر بزاف بزاف بزاف. نتوما قولوا لي في الكومونتات اش بان لكم، قولوا لي الراي ديالكم واش زوين ولا لا، واش عجبكم ولا لا. اصلا هاد اللوين اللي درت انايا راه اللون ديال شعري، غير هو شوية مفتوح شوية عليه. المهم راه ما كيبان، ما غاديش يبان لكم البنات. المهم شوف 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 والله الا واعر، تصدمت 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 تصدمت. شنو هو تصدمت النتيجه، ما نكذبش عليكم وحق الله. المهم قولوا لي الراي ديالكم. OK الله نخليكم، سلامه، طلا، بيزوات، الله يعاونكم.